خلينا الحديد. هي هون حاط ان شاء الله الصورة واضحة. شوف هيك ولا هيك. هاي المي هون يا اخوان، هيا بديش ارفع الكاميرا شوف. هذا يا اخوان ضبط اول لما نضبط الاجهزة بالمنزل، اللي نتأكد انه شغلنا صح ولا مش صح. طيب بدنا ندخل على المية. هاي المي امامي. طب نحاول نرفع المي امام الجميع. ان شاء الله انا ثواني رايحة تقع المي. على كل هي المي يا اخوان امام الجميع، واضحة المي. طيب بدي ادخل على المي الان. لاحظ اساسيخي، هي المي هون، هي المي يا اخوان، بس بديش امسكها باليد. هي المي هون. طيب بدي ندخل. طيب خلينا نشوف. شوف يا اخوان، قرأ واحد، عفوا ضرب الهاي، اثنين، ثلاث، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، لاحظ 8، أمشي هيك رقم 8 بعد الشيء. طيب مرة أخرى هاي المي هون بدي أشوف إنه بس بسفر ولا لا. ما اكترث للمي، ما اكترث للمي، ما قرأ المي، ما سفر للحديد اللي بنعرف سلوكه يا اخوان، اللي بنشرحه لما ندخل على حديد وهاي الامور. هاي الحديد اهم اشي انه عندي سيخ ما يكترث لها. لاحظ شو عمل. اللي بهمني لما، طيب خلينا احطها على الارض يا اخوان وادعس عليها على قدمي، انها بسفر القدم بالسفر. شوف بقرأها، بضرب لها اشي، بكترث لها. لاحظ. طيب نبعد نحاول نشوف برجع للحديد وهاي الامور ولا لا. نركز. اعطى يمين، اعتدل، عرفنا انه حديد. لو بدي صورة بجوز مش واضحة، ثواني. هاي الحديد تحت قدمي، يعني اعتبار انه بصفره. ميزنا اللي بنشرح اخوان مناش مصلحة. المجتمع ده.